منو؟ هلا طيوفه، شكو؟ امك وين؟ ايش تاخذين من امي؟ امك وين؟ امه مريضه ونايمه، ايش تاخذين؟ يوم احنا مسويين عشاء بس مو تجيب ويا. تتذكر لما البارحة طردتني على الغرفة على الحلويات؟ بس يلا ما يخالف، بس تجيب ويا شيء. انا اسف، انا اسف. اقول لك انا اجي يمه اتعشى؟ لا. ليش؟ ما دامك الصبح طردتني على الحلويات ما تجي، بس امك احنا مسويين عشاء على قلبي. اقول لك انا ما اكل شوية، بس شوية. لا، ولا شوية ولا قطع، ولا قطعة مناي. اقول لك زين، شو مسوين فطار؟ تمن وقت. شنو؟ تمن وقت. مرقة باني. الله، انا والله احب الباني.